السلام عليكم اصحاباتي حباباتي بنياتي. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان بخير كلشي مزيان؟ شفتو فين غاديين اليوم؟ غاديين لاسبانيا، واحد البلاصه كيديروا فيها نشوفوا هكا التقضيه كان رخيص على حسب رمضان. او صافي بغيت نوريكم اجواء كي دايره وشنو كاين تما بالضبط وشنو كاين. المهم تابعوا الفيديو غادي تشوفوا شنو كاين. المهم بعد ما وصلنا دابا قالك غادي يدوزو ياخدو شي سبرديله ولا شي حاجه بحال هكا. فهاد البلاصه فيها بزاف ديال المحلات بحال هنايا في لومار وداكشي. المهم هنا بزاف ديال المحلات بغاو ياخدو شي حاجه سبور داكشي، راهم تيقلبوا. من بعد عاد نمشيو نتقداو داك التقديه ديال الدار. ايوا هذا مكان. وبحال هنا اللي بغى يتصور مع هاد الطوموبيله الحمراء السياره الحمراء غزاله صراحه التصويره وداكشي. كاينه حتى وحده الفوق بيضه قالك كانت ديال ملك السعوديه، انا غنوريها لكم. ها هي هذه قالك كانت ديال الملك ديال السعوديه. هاد الطوموبيله هذه البيضه الطويله دايرينها هنايا بحال تحفه ديال فهد بن عبد العزيز. هي مكتوبه هنايا، هيا غتبان لكم فهد بن عبد العزيز. وصافي دابا غادي نمشيو نشوفوا شي سبرديله وداكشي. بغاو يدخلوا لهاد النايك هادي ومن بعد نكملوا. ودخلنا هنايا البلايص ديال السبرديلات، كاين بزاف ديال الاشكال والانواع. صراحه كاين الاثمنه هنايا مناسبه، يعني تقدر تاخذهم نص الثمن. جيتي تاخذ شي سبرديله ديال لي مارك هنا كدير 100 اورو تاخذها هنايا غير ب 50 اورو، يعني كاين واحد التخفيض. بحال راجلي بغى ياخذ هاد اللي غنوريكم دابا ديال لاكوست، هي خداها ب 55 اورو. هذه التحتانيه كاع خداها 55 اورو، لكن نورمالمون هو يقدر ياخذها ب 130 اورو هنايا في فرنسا. داكشي علاش كاين تخفيض زوين. وصافي دابا هنايا سالينا خدينا هاد السبرديلات، هادشي اللي بغينا. ودابا غنمشيو ناكلو نتغداو. وقالك غادي يديونا لواحد البلاصه ديال البيتزا تتخلص فيها 7 اورو. كتاكل البيتزا شحال ما بغيتي ديال البيتزا، وكتاكل وكتشرب المناضه حتى هي شحال ما بغيتي. كما كتشوفوا انا خديت واحد الكاس ديال المناضه اللي ما فيهاش الغاز. وحنايا 4 بينا خدينا جوج بيتزات ديال الخضره وبيتزا ديال الطون وبيتزا ديال الفرماج. كما كتشوفوا حنا قسمنا هذيك ديال الطون ديال الفرماج قسمنا نص نص، وبقات لينا ديك ديال الخضره بيناتنا انا وصاحبتي. وهما راهم تيتكلفوا ما تبقى. صراحه كي كتشوفوا كتجي غزاله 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 في الشكل ولا في المذاق. حتى في المذاق ديالها داك العجينه ديالها كتجي مقرمشه بحال كتاكل السفنج. صراحه لذيذه بزاف. ومن بعد ما كلينا وشبعنا مزيان مشينا لميركادونا باش غادي نتقداو داكشي اللي خاصنا ديال الدار، سواء كان رمضان ولا ما كانش رمضان. الواحد كيجي هنايا يتقدى داك التقديه ديال الشهر كيديها معاه وصافي. كتبقى لك شهر بحال الواحد يجي مره في الشهر، يجي مره في الشهر ولا مره في الشهرين يتقدى داكشي اللي خاص وكتقام ليه مزيان احسن. كما كتشوفوا صافي انا خديت دابا هاد الشاري وهذا باش غادي ندخلوا ان شاء الله نشوفوا شنو كاين. نشوفوا صراحه انا اول مره تنجي ليها، عاد تشوفوا الاثمنه اللي فيها وداك الشيء. بحال هنايا في الدخله ديالها دايرين الخضره وداك الشيء بحال البطاطا 5 كيلو ب 1.21. غادي ناخذوا واحد الخنيشه ديال البطاطا بانت لي رخيصه بزاف وزوينه صراحه. كي كتشوفوا كي دايره واعره بطاطا ديال الصح. ايوا هنا دايرين الدلاح دايرين كلشي اللي بغيتي. انا خديت واحد الراس ديال الثومه
ودايرين داك كي سميتو القرعه الحمراء، وهذا ما عرفت كي يقولوا له، هذا نساليه. وخديت مطيشه كدير 1.65 يورو. خديت واحد الخنيشه. ودايرين هنا عاوتاني لي فخوي، كاينين عاوتاني الحوايج اللي رخاصين، وكاين الحوايج اللي عاوتاني ما رخاصينش، على حساب يعني انت مابغيش تهز الثقال وتعذب على تهز غير داكشي اللي فيهم الهميزات. بحال هنا التشين وداكشي. خنيشه ب6 كيلو ب79 سنتيم كيلو، راه واعره زوينه. خدينا هاد الخنيشه هذه ديال 6 كيلو على حساب العصير، خصوصا في رمضان مزيانه العصير وهذا. ودايرين هنا عاوتاني تخفيض في الدنجال تبارك الله، شوفوا قداش كبير ما شاء الله. غادي ناخد غير عيني ميزاني، هما دايرين الميزان هنايا، ولكن انا ناخد غير داكشي اللي بغيت على حساب زعلوك وداكشي. انا ناخد داك الحبات كيدير الدنجال 1.19 يورو. وغناخد شي حبات ديال القرعه تنبغي نديرها لولدي في الصوبه، مع القرعه مفيده للصحه. وصافي ناخدهم وانا معاكم. والحوت يا الحوت يا الحوت. صراحة حنا فرنسا عندنا الحوت غالي، وهنايا في اسبانيا كاين زعما الحوت مزيان، الثمن ديالو مزيان بان ليا. بحال هنا اوغادا ديري لها 6.95. شوفوا الحوت تبارك الله ما شاء الله كي داير. غادي ناخذ واحد 4 ديال الحبات هكا، غيديرهم لينا في الثلج وفي داك البلاستيك اللي كتخلي الحاجه بارده وثلاجه. وغادي ناخذ شويه السردين، انا كنموت على شي حاجه سميتها السردين. و صافي هادشي اللي كنبغي انايا في الحوت، ما عنديش مع الحوت بزاف من غير السردين ولا الميرلا ولا سيتو، الشيء الاخر ما عنديش معاه. وصافي هنايا هي كتنقيك ودير كلشي. وغادي ناخذ داكشي اللي بغينا وانا معاكم. وكاين عاوتاني سولد في الطون، كيدير 3 اورو 50. كاين هاد النوع هذا، وكاين بزاف ديال الانواع. كاين عاوتاني واحد النوع تاخد هادو 6. كتاخد 6 ب3 اورو. كما كتشوفوا انا خديت بزاف بزاف بزاف. على حساب رمضان ولا الشلايض ولا الواحد تيحتاجهم بزاف الطون. وكذلك هاد لاصوص ديال الطوماط. كتعرفوا لاصوص ديال اسبانيا كتكون زوينه، بحال هادي حلوه زوينه لذيذه. بحال ثلاثه ديال لاصوص ديال الطوماط ب1 يورو، يعني شي حاجه اللي مزيانه لا في الثمن لا في كلشي. وخديت القرقاع حتى هو دايرين له 2.95 فيه 600 غرام، يعني راه مزيانه. خديت واحد 4 ديال الساشيات.
وخديت الزريعه، راكم عارفيني انا كنموت على حاجه سميتها الزريعه. ودايرين هنا عاوتاني هذاك الفلفل ولا الخضر اللي كتكون مقطعه 75 سنتيم. وخديت هذا الكنور هذا ديال الخضره وكنور ديال الحوت. ودايرين عاوتاني في الرز، في الطعام، في كل شيء يعني اللي بغيتي اخد. كي قلت لكم عاوتاني دايرين هنا فلفله خضراء وحمراء مقطعه بهذا ب 94 سنتيم، مزيانه صراحه. غادي نحشيهم، نزيدهم نحشيهم مع داك الحوت، غادي يوصلوا جامدين يعني ما كاينش مشكل. دايرين حتى الدنجال الدنجال، دايرين حتى الجلبانه ب1 يورو 15. صراحه اثمنه هنا زوينه اللي عايشه هنايا في اسبانيا. وخدينا البيض عاوتاني حتى هو دايرين فيه التخفيض. وخدينا هذا زيتون كيكون فيه هذا الشامبينيون. وخدينا الشابلور. وخديت صوص صوجا. وخديت كي قلت لكم هنايا كانت الزيت 5 يطرو بهذا ب4 يورو. وساعة صافي تسالات داوها كامله ما خلاو حتى شي حاجه. ودايرين تخفيض عاوتاني في الطحين، 5 كيلو ديال الطحين ب2 يورو فاصله شي حاجه. هاد البسكوي هذا اللي كنعرفوه حنايا قديم، كانوا شحال جداواتنا تيحطوه لينا في الطبله. وهاد عاوتاني هذا اللي كيكون مربع باش كنمشيو عند حنا تحطوا لينا خديت منه. خديت هذا الولدي صراحه غزال، جربته غزال هذاك ديال الوليدات الصغار. وهنايا دايرين عاوتاني هذاك العيبيتيكات ديال الاولاد الصغار. صراحه كاين شي حوايج اللي كيكونوا نفس الاثمنه ديال فرنسا، كاين شي حوايج اللي كيكونوا طايحين بزاف. يعني الواحد يجي لهنا ياخذ داكشي اللي طايح، بحال الروز بحال هذاك خديت منه طايح بزاف، هنايا الثمن بزاف. يعني الواحد يجي يتقدى يدي داكشي اللي خاص الطحين، الروز، الزيت، داكشي اللي تيخص يعني المهم اللي ما تيضيعش ياخذ. كاين كابوتشينو داكشي بان ليا نفس الثمن ديال فرنسا، ما عنديش لاش غناخدو. خديت هذيك اللعيبه باش غنسيق كدير غير 1 يورو. قالت لي صاحبتي خداتها وصدقت ليا يعني مزيان وخديتها. وانا عاوتاني ندير هاد الماتيريال ديال التسياق كلشي رخيص كلشي. بحال هدايا عاوتاني جافيل ديالهم، كي قالت لي الصديقه ديالي قالت لي جافيل ديالهم مزيان وزوين بزاف ونفس الوقت رخيص. خديت من جافيل، خديت من هذاك لي دوزيت ديال اريال وسكيب. وخديت من هذوك باش تيسيقوا. وخديت هذوك الدوائر ديال جافيل. وخديت هاد الفخر دايرين 5 كيلو ب2 يورو، يعني شي حاجه اللي زوينه مزيان الواحد يشوف. كذلك العصير حنايا هذا سيمون تيدير عندنا 3 زورو، هنايا تيدير 1 يورو 35. صراحه اللي يجي ياخذ بزاف من هنايا. وكذلك هذاك العصير ديال التيو اللي كيشربوه الدراري الصغار، هذاك عاوتاني كيدير 6 ديال الحبات ب 80 سنتيم 90 سنتيم، يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف ورخيصه هدايا.
كذلك من الحاجات اللي رخيصه هنايا في هاد البلاصه هما لي طارت. شوفوا لا ديكوراسيون كيف دايره بالنسبه للوليدات الصغار لانيفرسير ولا شي حاجه. وحتى لي طارت الاخرين صراحه كلشي رخيص. كاين غير 5 اورو 6 اورو 9 اورو ما تيفوتوش 10 اورو. انا نوريكم شي وحده ونوريكم الثمن ديالها. كما كتشوفوا بحال هذيك هادي جايه بحال رولي صراحه غزاله. هذه راه دقناها فنا. هذه كدير ب5 اورو يعني شي حاجه اللي رخيصه بزاف. وفي المذاق لا علاقه مع الطاغط اللي كاينين عندنا. وعاوتاني كاينه هذيك الكبيره شوفوا كبيره ما شاء الله قداش ب9 اورو. كبيره بزاف. حنا الا خديناها تما ناخذوها بشي 25 اورو ناخذوها يعني راه كبيره بزاف لواحد الدرجه. وحتى في المذاق ديالهم هائل. عندهم لي طاغط صراحه غزالين غزالين غزالين. وكل شيء يعني حلال يعني فيهم حتى شي حاجه حرام ولا كل شيء هاد لي طاغط مزيانين. و حتى الباغيت دايرين شوفوا شحال 8 ديال الحبات ب1 اورو. يعني حتى الباغيت عندهم رخيص انا بزاف. وهادو راهم سخانين يلا كيخرجوا. وصراحه هميزات زوينين. كاينين شي هميزات زوينين. الواحد تيجي يضرب دوره يتسارى يفوج وفي نفس الوقت كيدي هكا هميزات معاه. و خديت هاد لابوبيل ميك هاد لابوبيل تدير ب1 اورو 45. او في المغازه ديالنا كدير قريب 3 زورو فاصله شي حاجه. هنا عاوتاني خديت هادو المقيبطات ديال النشير ب 69 سنتيم. وخديت جافيل اللي كنت قلت لكم وجافيل ناتور وجافيل ديال السيترون. وصافي كما كتشوفوا شوفوا شحال تقضيت. اجب ما يدخلوا للدار واجب ما يدخلوا للطوموبيل. المهم انا ما قدرتش نسوق راني غا كنخربق ندخل في شي حاجه. والمهم دابا غنستفوا هاد الشيء في الكوفر. ومن بعد غادي نمشيو ان شاء الله نديرو شي عشيوه هي هذيك. ودابا جينا باش نعرقوها حوت. صراحه كل واحد بغى ياخذ حاجه ولكن اقترحنا في الاخر باش نديرو بلا واحد كبير ديال الحوت مخلط احسن باش ناكلوه كاملين. المهم هنايا في الموني دايرين يعني سالاد ماروكان حريره الاتاي كسكسو اللي بغيتي واللي جالك في بالك يعني شي حاجه مغربيه كاينه هنايا. لي ساندويش كلشي كاين هنا. مي حنا بغينا يعني الحوت ثم الحوت.